hal sahihi wa wada'ah. أنا أقرأ برواية رجل عن الإمام نافع المدني من طريق الأزرق من كتاب المجتبى الطرسوسي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه المصباح في زجاجة المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها
يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نور على نور على نور لا نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء والله بكل شيء عليم والله بكل يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال
رجال لا تلهيهم تجارة رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ليجزيهم
والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر نفعت الذكرى صدق الله العظيم. أنا أقرأ برواية إسحاق الوراق عن الإمام خلف البزار من طريق محمد بن إسحاق من كتاب الغاية لابن مهران. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو
अजीज़ फैज़ल ने तीनों कैफियत में जाज़िब अंदाज में अपनी तिलावत सामिईन और शुरकाए इजलास के सामने पेश की। अल्लाह सुब्हानहु व तआला उनकी तिलावतों को कबूल फरमाए। अजीज़ फैज़ल पर हमारे इस मुसाबक़े के मुसाहिमीन की तिलावतों का प्रोग्राम पूरा हो गया।